ورحمة الله وبركاته. طبعا الدنيا برد والشتاء قارس بالنسبة لنا احنا خصوصا بأوروبا، وكل شخص محتاج انه ياخذ مثلا شغلات تفيده، شغلات ترفع مناعته، شغلات تعينه على هذا الشتاء البارد. واحنا نشوف طبعا في العوانزة كثرة الامراض والفيروسات طبعا ما شاء الله كثير صارت بالجو والتلوثات وهذه. فلا الواحد يوقي نفسه من هذه الشغلات او يخفف عن الالم عن طريق مثلا يسوي عصير كل يوم الصبح من يقعد، عصير الليمون مع العسل. طبعا عسل هذا طبيعي، انا جبته من شركة DXN، كلش طيب وطبيعي 100%، وطبعا جدير بالثقة. يعني انا واثقة من كل منتج يكون بهذه شركة DXN، لانه حقيقة جدير بالثقة وعن تجارب. فاليوم اسوي لكم هذا العصير ان شاء الله الصبح. واحد مني يقعد مثلا الصبح يشرب هذا العصير الليمون مع ملعقة كوب من العسل الطبيعي. ضروري يكون طبيعي، ضروري جدا يكون طبيعي، حتى يعني ما بي سكريات او شغلات يعني تكون مغشوشه. فملاحظه مهمه بالنسبه لاستخدام العسل. تشوفون بايدي هذه الملعقه او هذه الشغله الخشب، ضروري انكم مع العسل تستخدمون ملعقه خشب او يعني هذه الشغله يعني فشي خشب. يعني ممنوع تخلون بالعسل مثل هاي ملاعق العادية، لا، هذه يعني ملعقة خشب أو هاي الشغلة خاصة بالعسل، لأن العسل سبحان الله يخرب هذه الشغلات الستيل والحديد وهاي الشغلات، فالخشب للعسل. راح أخلي ملعقة أو ما يقارب ملعقة كوب مثلا من العسل، وانتو حسب الرغبة، يعني كل واحد حسب رغبته. أعصر فوق الليمون يعني إلى أن ينزل. كلش كافي، أنا ما أدري أسوي هواية يعني تقريبا خاشقتين الأكل من الليمون ويا ملعقة كوب من العسل الطبيعي. راح تشوفون تشربوه على مي دافي، طبعا تخلوه ويا مي دافي وتشوفون الطعم وتشوفون الراحة النفسية اللي تحسون بها. طبعا راح اجيب له اخليه ويا مي مغلي او دافي، مو مغلي بس مدفيته اني زين. واحاول اشربه كل يوم الصبح، اشربه على الريق. راح اذا عندي مثلا قحة، عندي التهاب اللوزتين، عندي مشاكل يعني الالم بالصدر او العفو البلغم، كله راح يعني يروح ان شاء الله شوية شوية بهذا العصير الطبيعي. طبعا أنا مسوية القهوة محضرتها عندي، هذه القهوة مالتي، قهوة السوداء طبعا كل يوم أشرب على الريق. وهذا العسل أشرب كل يوم مرة ثانية. وهذا هسه حخلي عليه مي دافي وأشربه. تشربوا وجربوا وأعطوني رأيكم، ولا تنسون تشتركون بالقناة، لأن أنا إن شاء الله حسوي فيديوهات على كل شيء أنا أسويه طبيعي وأنا أسوي بإيدي وأقدم لكم إياه، تستفيدون إن شاء الله وتفيدون غيركم بإذن الله.